السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بدري صحابة के जिक्र में الصحابي الذي أتناول ذكره اليوم من بين الصحابة البدريين هو عتبة بن مسعود الهذلي، يكنى بأبي عبد الله، وهو من بني مخزوم، وكان حليفا لبني زهرة. والده مسعود بن غافل، ووالدته أم عبد بنت عبد ود، وهو شقيق عبد الله بن مسعود. كان من أوائل المسلمين بمكة ومن المهاجرين إلى الحبشة في الهجرة الثانية. كان أيضا من أصحاب الصفة، وأذكر هنا ما ذكره ميرزا بشير أحمد من تفصيل حول الصفة نقلا عن كتب التاريخ المختلفة. يقول: كان مكانا مرتفعا ومظللا في جزء من المسجد النبوي يقال له الصفة، وكان مأوى للفقراء المهاجرين الذين لا مأوى لهم ولا أهل، فكانوا يقيمون في هذا المكان، وكانوا يدعون بأصحاب الصفة. كان شغلهم الشاغل الحضور في صحبة النبي صلى الله عليه وسلم والتعبد وتلاوة القرآن الكريم. لم يكن لهم مصدر رزق دائم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم بهم ويرعاهم، فكلما تأتيه هدية أو يتوفر له أي شيء في بيته شارك فيه وأرسلهم إليه، بل كان أحيانا يتحمل الفاقة ويرسل لأصحاب الصفة كلما كان يتوفر لديه في بيته. كما كان الأنصار أيضا يضيفون قدر المستطاع، فكانوا يأتون بأقناء الرطب ويعلقونها في المسجد لأهل الصفة حتى يأكلوا منها. مع كل ذلك كانوا يعانون الضيق، وكثيرا ما تصل بهم الحالة إلى الفاقة. هكذا ظل بهم الحال لسنوات عديدة،
حتى تيسرت لهم بعض الأعمال نتيجة التوسع السكاني في المدينة، كما وفرت لهم المساعدة من بيت المال أيضا. على أي حال، ورد في كتب أخرى بعض التفاصيل الأخرى عن أصحاب الصفة، وهي أنهم كانوا يحضرون لدى النبي صلى الله عليه وسلم طوال اليوم ويسمعون منه الأحاديث، أما الليل فكانوا يقضونه على ذلك المكان العالي المظلل. والصفة في اللغة العربية تطلق على البهو الواسع والعالي، ونسبة إلى ذلك سمي هؤلاء الأجلاء بأصحاب الصفة. ما منهم رجل عليه رداء إما إزار إما كساء قد ربطوها في أعناقهم، وكان يبلغ نصف الساقين، فلم تكن لديهم ثياب كاملة. كان أبو هريرة رضي الله عنه من بين هؤلاء الأجلاء، وهو يقول: رأيت 70 أهل الصفة لا يبلغ ثوبهم ركبتيهم، أي عندما كانوا يلبسون ما لديهم من ثوب لم يكن يصل إلا إلى سيقانهم. ثم يذكر طريق حياتهم، وهو أن لفيفا منهم كانوا يتوجهون إلى الغابة نهارا فيحتطبون فيبيعونه ويؤمنون لإخوانهم شيئا من الطعام. وكثيرا ما كان الأنصار يأتون بأقناء الرطب فيعلقونها بسقف المسجد. إن أتى أحد من الخارج ويرى أصحاب الصفة على حالهم ظنهم المجانين، أي ظن أنهم لا عقل لهم لأنهم يجلسون هنا ما سبب. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم وأبو هريرة أيضا كانا يريان أن هؤلاء محبون مخلصون لا يريدون أن يتركوا باب النبي صلى الله عليه وسلم. على أي حال، إن أتت النبي صلى الله عليه وسلم صدقة أرسلها إليهم، وإن أهدي إليه طعام دعاهم إليه وأكله معهم. وفي بعض الليالي كان النبي صلى الله عليه وسلم يوزع هؤلاء المهاجرين على الأنصار، أي أن يستضيف رجل من الأنصار واحدا أو اثنين من أصحاب الصفة بحسب مقدرته. وأحيانا كان يسلم بعضهم إلى المهاجرين وبعضهم إلى الأنصار لكي يعشيهم. وكان صحابيا جليلا كريما وثريا اسمه سعد بن عبادة يأخذ معه 80 من أهل الصفة ويعشيهم، إذ كان يتمتع برغد العيش. ورد في الروايات أن عدد أصحاب الصفة كان مختلفا في أوقات مختلفة. فأقل عدد أقاموا في الصفة هم 12 صحابيا وأكثرهم 300. وفي إحدى الروايات بلغ عددهم الإجمالي 600 صحابي. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبهم كثيرا ويجالسهم في المسجد ويتناول الطعام معهم ويحث الناس على إكرامهم، أي قال لهم بأن جلوس هؤلاء عاطلين ظاهريا لا يمنعكم من إكرامهم واحترامهم. بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إنهم يجلسون هنا لسماع أحاديث، لأجل ذلك ينبغي أن يحترمهم الجميع. يقول أبو هريرة: ذات يوم جئنا جماعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقلنا: يا رسول الله، قد أحرق التمر بطوننا، أي ليس عندنا شيء للأكل سوى التمور. سمع النبي صلى الله عليه وسلم شكواهم، ثم ألقى خطابا لمواساتهم، ثم قال: ما بال أقوام يقولون أحرق بطوننا التمر؟ ألا ترون أن التمر هو غذاء أهل المدينة؟ فإنهم يساعدوننا بالتمر وبه نساعدكم. ثم قال: والذي نفس محمد بيده أنه منذ شهرين
لم يرتفع من بيت رسول الله دخان للخبز، وليس لهم إلا الأسودان الماء والتمر. على أي حال، كان أصحاب الصفة مخلصون ومضحون، مع أنهم شكوا بأن التمر أحرق بطونهم، إلا أنهم لم يبرحوا ذلك المكان، وظلوا جالسين هنالك بكامل الوفاء، وعاشوا على الفاقة أو على التمر أو ما كان يتيسر لهم من شيء قليل للأكل. ثم ورد أن شغلهم الشاغل هو التعبد لله تعالى في الليالي، وكانوا يكثرون من قراءة القرآن الكريم، وقد عين لهم قارئ للقرآن الكريم يأتيه منهم ليلا من لا يحسن قراءة القرآن الكريم أو لا تصح قراءته، أو من كان يريد حفظ القرآن الكريم، فكان المعلم يعلمهم ليلا، وبناء عليه سمي أكثرهم قراء. كان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث بعضهم لنشر الإسلام حيثما لزم الأمر، فلما تعلموا القرآن سموا بالقراء، وكانوا يرسلون لتعليم الآخرين. وقد تولى بعض من هؤلاء الأصحاب مناصب عالية لاحقا. كان أبو هريرة قد عين حاكما على البحرين في زمن خلافة عمر رضي الله عنه، وكان حاكما على المدينة في عهد معاوية. وسعد بن أبي وقاص كان حاكما على البصرة، كما أسس مدينة الكوفة. وكان سلمان الفارسي حاكما على المدائن، وعمار بن ياسر حاكما على الكوفة، وكلهم كانوا من أصحاب الصفة. ومنهم عبادة بن الجراح، وكان حاكما على فلسطين، وأنس بن مالك، وكان حاكما على المدينة في عهد عمر بن عبد العزيز. وكان من بينهم قائدا أدى دورا بارزا في الفتوحات الإسلامية، وهو زيد بن ثابت. لم يكن قائدا فحسب، بل كان قد تولى منصب قاضي القضاة أيضا في عهد عمر رضي الله عنه. عن أبي سعيد الخدري قال: كنت في عصابة من ضعفاء المهاجرين، أي في أصحاب الصفة. قال: وإن بعضهم ليستتر ببعض من العري، أي كان نصف أجسامهم تقريبا عاريا، وكانوا يسترون أنفسهم بصعوبة. قال: وقارئ لنا يقرأ علينا، فنحن نستمع إلى كتاب الله. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام علينا، فلما قام علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم سكت القارئ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما كنتم تصنعون؟ قال: فقلنا يا رسول الله أنا قارئ يقرأ، وكنا نستمع إلى كتاب الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي جعل في أمتي من أمرت أن أصبر معهم، أي أمرت أنا أيضا بالصبر كما يصبرون. ثم جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وسطنا ليعدل نفسه فينا. ثم أشار بيده مشيرا إلى أنني أيضا منكم، استديروا. فاستدارت الحلقة وبرزت وجوههم له. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عرف منهم أحدا غيري. فقال: أبشروا يا معشر صعاليك المهاجرين بالنور الدائم يوم القيامة، تدخلون الجنة قبل أغنياء المؤمنين بنصف يوم، وذاك 500 سنة. لقد تلقى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أيضا إلهاما ذكر فيه أصحاب الصفة. وفيما يلي نص الإلهام:
أصحاب الصفة وما أدراك ما أصحاب الصفة، ترى أعينهم تفيض من الدمع يصلون عليك: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان داعيا إلى الله وسراجا منيرا. تلقى المسيح الموعود عليه السلام هذا الإلهام عن بعض أصحابه أنه أيضا سيعطى أصحابا مثلهم، فقال عليه السلام: إن أصحاب الصفة الذين خلوا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يتحلون مرتبة عظيمة، وكانوا أقوياء الإيمان، وإن نموذج الإخلاص والوفاء الذي أبدوه إنما هو مضرب المثل. ثم قال عليه السلام: لقد أخبرني الله تعالى أنه سيعطيني أناسا مثلهم. لقد ذكر عتبة بن مسعود في صحيح البخاري في رأس قائمة الصحابة الذين شهدوا بدرا. أما في بعض الكتب الأخرى التي تتناول سير الصحابة مثل أسد الغابة في معرفة الصحابة، والإصابة في تمييز الصحابة، والإسعاب في معرفة الأصحاب، والطبقات الكبرى وغيرها، فقد جاء فيها أن عتبة بن مسعود شهد غزوة أحد وما بعدها، ولم تذكر أنه شهد بدرا. أما في صحيح البخاري فقد ذكر ضمن الصحابة البدرين. لقد توفي عتبة بن مسعود في المدينة في 23 من الهجرة، وذلك في عهد عمر رضي الله عنه، وصلى عليه عمر رضي الله عنه. قال قاسم بن عبد الرحمن أن عمر رضي الله عنه انتظر قبل الصلاة عليه لأمه أم عبد لتشترك في جنازته. روي عن الإمام الزهري أن عبد الله بن مسعود لم يكن أقدم صحبة وهجرة من أخيه عتبة، إذ كان عتبة بن مسعود من الصحابة القدامى. روي عن عبد الله بن عتبة: لما مات عتبة بكاه أخوه عبد الله، فقيل له: أتبكي؟ فقال: أخي وصاحبي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحب الناس إلي، إلا ما كان من عمر بن الخطاب. وفي رواية: لما جاء عبد الله نعي أخيه عتبة دمعت عيناه، فقال: إن هذه رحمة جعلها الله لا يملكها ابن آدم، أي الموت حق ويكون رحمة للصالحين. وفي رواية أخرى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يعين عتبة بن مسعود أميرا. والصحابي الآخر الذي سأذكره هو عبادة بن الصامت الأنصاري. اسم أبيه الصامت بن قيس، وأمه قرة العين بنت عبادة. شهد العقبة الأولى والثانية، وكان نقيبا على قوافل بني عوف بن الخزرج. كان يقال لهم القواقل، لأن الرجل كان إذا استجار بيثرب قيل له: قوقل حيث شئت فقد أمنت، أي لن تواجه هنا مشكلة، واسكن كيفما تشاء وتمتع الرخاء ولا تخف شيئا. والذين كانوا يؤجرون كانوا يعرفون باسم قواقل. قال ابن هشام: قيل لهم الواقل لأنهم كانوا إذا استجار بهم الرجل دفعوا له سهما، وقالوا له: قوقل به بيثرب حيث شئت. إن جد النعمان أي ثعلبة بن دعد كان يدعى قوقلا،
كذلك إن غنم بن عوف وهو زعيم الخزرج كان يسمى قوقلا، وإن سعد بن عبادة أيضا كان يعرف بقوقل، ولذلك إن بني سالم وبني غنم وبني عوف أيضا يسمون قواقلة. عبادة بن الصامت كان أحد نقاء بني عوف، وكان أحد أبنائه يسمى وليدا، وأمه أي أم وليد هي جميلة بنت أبي صعصعة، واسم ابنه الثاني كان محمد، وأم هذا الابن هي أم حرام بنت ملحان. كان أوس بن الصامت أخو عبادة بن الصامت. كان أوس من الصحابة البدريين. لما هاجر أبو مرثد الغنوي إلى المدينة، آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بينه وبين عبادة بن الصامت. شهد عبادة بدرا وأحدا والخندق وبقية المشاهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومات في 34 من الهجرة في رام الله في فلسطين. وعند البعض مات في بيت المقدس ودفن هنالك، وقبره معروف إلى اليوم. وفي رواية أن عبادة مات في قبرص حيث كان واليا عليها من قبل عمر رضي الله عنه. كان عمره عند الوفاة 72 عاما. كان طويل القامة وضخيم الجسم وجميلا. وعند البعض مات في 45 من الهجرة في عهد معاوية، غير أن القول الأول القائل بوفاته في فلسطين في 34 من الهجرة أصح. إن عدد الروايات التي رواها عبادة الصامت يبلغ 181 رواية، وقد روى عنه الأحاديث كبار الصحابة والتابعين. فالذين رووا عنه من الصحابة هم أنس بن مالك وجابر بن عبد الله ومقدام بن معد يكرب وغيرهم. وفي رواية وردت في صحيح البخاري عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه، وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابة من أصحابه: بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا، ولا تسرقوا، ولا تزنوا، ولا تقتلوا أولادكم، ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم، ولا تعصوا في معروف. فمن وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله، إن شاء عفى عنه وإن شاء عاقبه، فبايعناه على ذلك. صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالناس الجمعة في مسجد قباء في أثناء الهجرة إلى المدينة، وركب ناقته بعد صلاة الجمعة وأرخى زمامها ولم يثنها إلى أي جهة، فبدأت الناقة تنظر يمينا ويسارا كأنها في طور أخذ القرار جهة تتوجه. لما رأى ذلك بنو سالم الذين صلى النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة عندهم،
فقالوا للنبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم عتبان بن مالك ونوفل عبد الله بن مالك وعبادة بن صامت: هلما يا رسول الله انزل عندنا، فإن عدد الناس هنا أكبر وستكون الحراسة بشكل أفضل، أي سنكرمك حق الإكرام ونحرسك حق الحراسة، لأن عدد المسلمين هنا أكبر. وفي رواية: هلما يا رسول الله إلى العز والثرى والقوة والجلد، أي نحن ذو سعة وثروة. وفي رواية أخرى ما مفاده: هلم في قبيلتنا فإن عددنا أكبر وعندنا الأسلحة والحدائق، أي نملك حاجيات الحياة كلها ونحن قادرون على حمايتك ونحن أكثر مالا وثروة. ثم قال: يا رسول الله، كلما أتى أحد العرب المذعورين إلى هذه المنطقة لجأ إلينا. فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قولهم ودعا لهم بالخير وقال: لقد سمعت مقالتكم، فخلوا سبيل ناقتي فإنها مأمورة، أي أنها لن تذهب أو تبرك في أي مكان إلا بإذن الله تعالى. وفي رواية أخرى: إنها مأمورة فخلوا سبيلها. وكان صلى الله عليه وسلم يبتسم ويقول: بارك الله عليكم، شكرا على عرضكم. ثم تحركت الناقة من هنالك. يقول مؤلف كتاب سير الصحابة عن فتح مصر: تأخر فتح مصر في عهد خلافة الفاروق رضي الله عنه، فكتب عمرو بن العاص لعمر يستنجده، فبعث عمر جيشا قوامه 400 شخص، وكانت كتيبة 1000 شخص منهم تحت إمارة عبادة بن الصامت. وكتب عمر في الجواب لعمرو: إن كل قائد من هؤلاء القادة يساوي 1000 محارب. ولما وصل هذا المدد إلى مصر جمع عمرو بن العاص الجيش كلها وألقى خطابا مؤثرا ودعا عبادة وقال له: آتني رمحك. ثم نزع عمرو عمامته من رأسه وعصبها بالرمح، ثم رده لعبادة وقال: إنها راية قائد الجيش وأنت قائد الجيش اليوم. ومن عجائب قدر الله تعالى أن المدينة فتحت بعد ذلك في أول هجمة. جاء أبو عبيدة بن الجراح بعد فتح دمشق إلى حمص وتصالح مع أهلها، وجعل عبادة بن الصامت الأنصاري عاملا عليها، ثم تقدم إلى حماة، وتوجه عبادة بن الصامت بعد ذلك إلى اللاذقية، وهي مدينة ساحلية في سوريا، فحارب أهلها المسلمين، وكان لمدينتهم باب كبير لا يقدر على فتحه جماعة كبيرة من الناس، فأخذ عبادة جيشه بعيدا عن المدينة وأمرهم بحفر حفر يختفي في واحدة منها الفارس مع فرسه تماما. فحفر المسلمون الخنادق بذل جهد كبير، ولما فرغوا منها تظاهروا في ضوء الشمس بالعودة إلى حمص. ثم لما جن الليل رجعوا تحت ظلمته واختفوا في معسكرهم وخنادقهم التي حفروها. فانخدع أهل اللاذقية وظنوا أن المسلمين قد تركوهم وذهبوا. ولما أشرقت الشمس فتح أهل المدينة بابها وخرجوا بماشيتهم، فظهر المسلمون فجأة فأصابهم الهلع برؤيتهم، وهجم عليهم المسلمون ودخلوا باب المدينة وفتحوها. دخل عبادة في قلعتهم وصعد على جدارها وكبر عليها،
ففرت جماعة من نصارى اللاذقية إلى يزيد خائفين، ثم رجعوا وقالوا: نريد أن نرجع على أن تعطونا الأمان وترد لنا أراضينا، فسلمت لهم أراضيهم على أن يدفعوا الخراج، أي أن يدفعوا جزءا مما تدر به عليهم أراضيهم. فترك المسلمون لهم أراضيهم ومعبدهم الذي كانوا يتعبدون فيه، وقالوا لهم: حسنا، عيشوا هنا واعبدوا كما شئتم. وبنى المسلمون بأمر من عبادة في اللاذقية مسجدا تم توسيعه فيما بعد. ثم وصل عبادة والمسلمون إلى شاطئ البحر، وفتحوا هنالك مدينة تسمى بلدة على فرسخين، أي 6 أميال من قلعة جبلة. وأحرز عبادة وأصحابه ذلك فتوحات كثيرة، حيث فتحوا طرطوس وهي مدينة سورية ساحلية، وهكذا فتحوا في سورية اللاذقية وجبلة وولدة وطرطوس على يد عبادة بن الصامت. وذات مرة استعمل النبي صلى الله عليه وسلم عبادة بن الصامت على الصدقات، وقال له: اتقي أن تأتي يوم القيامة ببعير تحمله على رقبتك له رغاء، أو بقرة لها خوار، أو شاة لها ثؤاج، أي لا تخونن في الصدقات، واحذر من التقصير في حفظها، إذ كانت الإبل والبقر والشياه هي الأشياء التي تؤخذ عليها الصدقات أو الزكاة عندها عموما. فأوصاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بأخذ الحذر فيها، مخافة أن يخطئ في تقسيمها أو يفرط في أداء حق حفظها، فتصبح عن عليه يوم القيامة. فقال عبادة: فوالذي بعثك بالحق لا أعمل على 2 أبدا، أي لن أكون عاملا على شخصين 2 أيضا، أي لا أقدر على حمل العبء، فلو أعفيتني من حمله المسؤولية لكان أفضل. في زمن النبي صلى الله عليه وسلم جمع 5 من الأنصار القرآن الكريم، وهم معاذ بن جبل، وعبادة بن الصامت، وأبي بن كعب، وأبو أيوب الأنصاري، وأبو الدرداء رضي الله عنهم. وكتب يزيد بن سفيان لسيدنا عمر بعد فتح بلاد الشام أن أهلها بحاجة إلى معلم يعلمهم القرآن الكريم ويفقههم في الدين. فبعث عمر رضي الله عنه إليهم معاذا وعبادة وأبا الدرداء، فذهب عبادة وأقام في فلسطين. وروى جنادة أني حضرت إلى عبادة بن الصامت فوجدته فقيها في دين الله، أي كان واسع العلم والمعرفة. لما فتح المسلمون بالشام بعث عمر رضي الله عنه عبادة وأصحابه معاذ بن جبل وأبا الدرداء إلى الشام ليعلموا الناس القرآن الكريم والدين. وأقام عبادة في حمص، وتوجه أبو الدرداء إلى دمشق، ذهب معاذ إلى فلسطين. وبعد فترة انتقل عبادة أيضا إلى فلسطين، وكان معاوية خالفه في شيء أنكره عبادة، فأغلظ له معاوية القول، أي كان الاختلاف في مسألة دينية، فقال عبادة: لا أساكنك بأرض واحدة أبدا، ورحل إلى المدينة. فقال له عمر: ما قدمك؟ فأخبره، وذكر له كيف حصل الاختلاف، وكيف أن معاوية تكلم معه بلهجة شديدة جدا، وهذا هو سبب عودته إلى المدينة. فقال له عمر: ارجع إلى مكانك، فقبح الله أرضا لست فيها أنت ولا أمثالك، أي لا بد أن يكون هنالك أصحاب علم ودين أمثالك من الصحابة القدامى لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلا فإن تلك الأرض ستكون سيئة الحظ.
لذا لا بد من أن ترجع إليها. ثم كتب عمر إلى معاوية: لا أمر لك عليه، أي لا خيار لك على عبادة في أمر الدين، أي إذا كان يبين بعض مسائل الدين ويقول لك شيئا من الدين فعليك بطاعته، لأن ما يقوله هو الحق. لا يزال عندي أمور كثيرة وروايات عديدة عن عبادة، وسوف أذكرها في الخطبة القادمة إن شاء الله تعالى، لأنها أمور مفصلة طويلة وسوف تستغرق وقتا كثيرا. أما الآن فأود أن أذكر أخا قد توفي وجنازته حاضرة، وسوف أصلي عليه اليوم بعد صلاة الجمعة. هو المرحوم طاهر عارف، الذي وافته المنية في 26 من أغسطس الجاري آب في المملكة المتحدة بعد مرض شديد طويل. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان مصابا بالسرطان وتحمل هذه المعاناة بصبر جميل. كان من قبل يعمل مسؤولا كبيرا في الدوائر الحكومية، حيث كان يتقلد منصبا عاليا. وبعد تقاعده جعلته قبل بضع سنين رئيسا لمؤسسة فضل عمر، فكان يخدم الدين في هذه الأيام رئيسا لهذه المؤسسة. المرحوم طاهر عارف في 13 من فبراير شباط 1952. عائلته أصلا من سيالكوت، حيث انتقلت فيما بعد إلى سرغودا. كان والد المرحوم من دعاة الجماعة، واسمه تشودري محمد يار عارف، الذي وفقه الله تعالى لخدمة الدين كداعية في إنجلترا، حيث عمل نائب إمام مسجد لندن أيضا، كما خدم نائب وكيل التبشير في مؤسسة التحريك الجديد بربوة. وكان السيد محمد يار عارف من كبار علماء الجماعة والمناظرين الأفذاذ. في 23 من آذار مارس عام 1940 شارك السيد محمد يار عارف أبو المرحوم مع مولانا عبد الرحيم نير المحترم كمندوب الجماعة في الاجتماع الذي تمت فيه الموافقة على مذكرة باكستان، وهذا شرف تاريخي حظي به أبو السيد طاهر عارف. وأم المرحوم هي السيدة عناية ثريا بيغم، وكان جده حضرة تشودري غلام حسين بتي من صحابة المسيح الموعود عليه السلام. كان السيد طاهر عارف رجلا مثقفا أديبا عظيما وشاعرا، وقد ألف كتبا عديدة، وله مجموعتان شعريتان، إحداهما بالأردية والأخرى بالبنجابية، وكذلك له كتابان آخران جيدان، الأول بالإنجليزية حول النبي صلى الله عليه وسلم اسمه محمد صلى الله عليه وسلم، والثاني حول باكستان باسم باكستان خطوة بخطوة. تخرج في الاقتصاديات من جامعة بنجاب، ثم حصل على إجازة الحقوق من الجامعة نفسها، ثم جاء إلى إنجلترا لتحصيل التعليم العالي، وفاز بشهادة الماستر في الحقوق من كلية لندن للاقتصاد، ونال بفضل الله تعالى علامة الجدارة من جامعة لندن. وبعد أن أكمل دراسته من لندن عاد إلى باكستان وقدم امتحان CSS، والتحق بالخدمة المدنية الباكستانية، وترقى إلى درجة الضابط العام للشرطة. والوصول إلى هذه الدرجة رغم الظروف المعارضة للجماعة في باكستان بعد سن القانون المضاد للأحمدية إنما يدل على كفاءاته غير العادية. وإضافة إلى الشرطة الباكستانية عين في وكالة التحقيقات وفي استخبارات الهجرة. وحين كان يقيم في لندن من أجل الدراسة العليا
ساعد السيد رشيد تشودري كثيرا في تأليف الكتب باللغة الإنجليزية للأطفال بأمر من الخليفة الرابع رحمه الله تعالى. كان بفضل الله تعالى يحب قراءة كتب المسيح الموعود عليه السلام، وكان يقرأ دوما أحد كتبه عليه السلام، ولم يكن يقرأها فقط بل كان يكتب ملحوظات أيضا، ثم كان يناقش مضامينها مع أصدقائه. كان يتلو القرآن الكريم بالمواظبة ويتمعن فيها. لم يكتب أحد من أقربائه عن التزامه بصلاة التهجد، ولكنني عرفت مرة أثناء حديثي معه أنه كان يداوم على صلاة التهجد بالتزام، وفي أثناء وظيفته حيثما أقام في باكستان ظل يخدم الجماعة دوما، وكان إنسانا شجاعا، وكما قلت كان كثير القراءة وكان فطينا جدا، فكان متمكنا من العلوم الدنيوية والدينية، وبسبب قراءاته الواسعة كانت لديه آراء قيمة في بعض أمور الجماعة، وكان صائب الرأي، وكان غيورا للخلافة الأحمدية، وكان أحمديا مخلصا وشجاعا، وظل يسعى طول حياته أن يكون سلطانا نصيرا للخلافة، وأن يقضي حياته كخادم وفي الجماعة. ولقد رأيت أن الله بفضله تعالى كلل سعيه هذا بالنجاح. كان زميلي في الصف، فأعرفه من الصغر منذ زمن الكلية. كان يحب نيل العلم، وكان مناقشا بارعا، وكان يشترك في المناقشات في الكلية، وكان خطيبا جيدا، وكان يحوز بعلوم دينية جيدة في ذلك الوقت أيضا. وجدير بالذكر أنه كان يكن حبا واحتراما خاصين لخدام الجماعة وواقفين الحياة، وكان جاهزا دوما للمساعدة الحثيثة لأبناء الجماعة، ولكونه مسؤولا كبيرا سعى دوما ليساعد الأحمديين قدر المستطاع مساعدة حثيثة. بدأ يخدم في مؤسسة فضل عمر منذ 2014 حين عينته مديرا لمؤسسة فضل عمر. ثم في 2017 حين توفي تشودري حميد نصر الله خان رئيس مؤسسة فضل عمر، عينت السيد طاهر عارف رئيسها. وظل يخدم بصفته رئيس المؤسسة حتى وفاته، وكان يؤدي مسؤوليته في المؤسسة بكل جهد حتى جاء إلى إنجلترا من أجل العلاج قبل 4 أشهر تقريبا، وكان يحضر الاجتماعات كلها ويهتم بالأمور وتوسع العمل في عهد مسؤوليته. وترك المرحوم في ذويه زوجته السيدة أنيسة طاهر، وابنه إسفنديار عارف، و3 بنات، السيدة طيبة علاف، وعزيزة أوج، وبناء طاهر عارف. قد تزوجت ابنتان له، وابنه وإحدى بناته لم يتزوجا بعد. كتبت ابنته السيدة طيبة عارف: إن الله تعالى أكرم والدنا بالرقي الكثير في الدنيا، ولكنه حافظ دوما على هويته كأحمدي بكل شجاعة وغيرة، وكان مسؤولا أمينا للغاية وموثوقا به، وكان إنسانا مهتما بالدين ومتوكلا على الله ومتواضعا،
وكان شاعرا وأديبا وكاتبا ممتازا، وأستاذا وحائزا على علوم الدين، وزوجا مسؤولا وأبا عطوفا، وفوق كل ذلك كان شغوفا بحب الله ورسوله. قالت أمي: وجدته عادلا ولينا جدا، وكان يعامل بإحسان الجميع سواء كانوا صغارا أم كبارا، وأثرياء أم فقراء، وبغض النظر عن منصبهم. في بعض الأحيان يبالغ الأقرباء في المدح جراء العواطف، ولكن ما يكتب عنه هو الحق تماما، لأنني أعرفه بشكل شخصي، هو فعلا كان كذلك. كتب السيد مبارك صديقي المحترم: كان المرحوم طاهر عارف شخصا متواضعا، وكان له علاقة الحب والطاعة للخلافة، وكان شاعرا عظيما وأديبا. قلت له ذات مرة: أسمعني أحد أبياتك التي تحبها. فأسمعني بيتا عن حبه للخليفة، فقال: ما تعريبه؟ يا سيدي، ليت هذا الخادم يكون قريبا منك ويكون تحت قدميك مثل العشب. وأضاف: ذات يوم قلت لسيد طاهر في مجلس غير رسمي: إن الله تعالى أكرم كل أحمدي بشيء ما، وقد أكرمك بمسؤولية كبيرة في قسم الشرطة. فقال: الشرف الأكبر من ذلك هو أنني أحمدي. وكذلك ذكر أنه يحظى بشرف كونه زميلا للخليفة، وهذا شرف عظيم له. كان والده مولانا محمد يار عارف قد أرسله إلى ربوة ليدرس في الكلية، وبعد فترة من ذلك كانت كليتنا أممت، فكتب إلى الخليفة الثالث رحمه الله أنه لا يريد أن يسكن في سكن الطلاب بسبب ذلك. وكان لمولانا محمد يار عارف علاقة وطيدة مع الخليفة الثالث رحمه الله تعالى، فأمر حضرته بتدبير سكنه في دار الضيافة، وأكمل المرحوم دراسته مقيما فيها. وفي عهد الدراسة لا تكون هناك كلفة بين الزملاء فيمزحون في بعض الأحيان، ولكن حين عينني الخليفة الرابع رحمه الله ناظرا أعلى، بدأ المرحوم يعاملني باحترام وإكرام، ثم ازداد بفضل الله تعالى إخلاصا ووفاء للغاية بعد أن أصبحت خليفة. غفر الله له ورحمه ورفع درجاته، وجعل أولاده يرتبطون بالخلافة والجماعة بكامل الإخلاص. لقد كتب أصدقاؤه وأقرباؤه أحداثا تدل على تواضعه وسعة علمه. سأصلي عليه صلاة الجنازة بعد صلاة الجمعة. والجنازة حاضرة، فسوف أخرج أنا للصلاة عليها.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.